احكي لنا طارق، يعني وش الاجراءات اللي قمتوا بها بعد ما تو يعني قال لك يعني هكذا، احكي لنا يعني. دوك دينا دوك الاخ واش نقول لك، هو خرج de toute façon، كان راح نصلي، راح صلى الجمعه، كي جا خارج في الباب تاع الجامع. انت كنت حاضر؟ كنت حاضر هذاك النهار. الناس اللي سين. صلينا في مع بعضنا. هو خارج كنا حاصل دوك المسجد كيما راه، جات لعني الدرك تاع تاع بوحمدون. نقول لك بالك كان واحد 12 طيوطه تاع الدرك سيرت الجامع complet. Bon خرجوا داروا بداو يفتشوا، لقاوه جماعة به بواحد الزميل معاه، الجار تاعو عياشيه اللي معاه، هزوه حطوه في طلع Land Rover. قال له يا ولدي بونقط مسعود، هذا اللي حط عليه قال لك باللي هو اسمه الياس. قال له انت هو بونقط الياس؟ هو محطوط la carte nationale تاعو بونقط مسعود. قال له ده انا هو الياس. قال له طلع، قال له ما نطلع. ضربوه في الكف، طلعوا لداخل. طلعوا لداخل ومن بعد هزوا طلعوا جابوا له للدار، دخلوه للدار منين كي يركض ال chambre تاعو، فتشوا ال chambre تاعو، فرشوا ما يحوسوه، ما لقاو والو. بدينا نسكسيو على جدي هذا، قال لك ولدي هزوه داوهم هذاك النهار. اليوم حد اليوم ما كانش. جرينا حوسنا تما يعني، دينا قسمطينا، بعثنا كوا بزاف هادي. شكيتو؟ شكينا على هادي الاخر. شكيتو المحكمه؟ المحكمه، واش حقوق الانسان، الدنيا ما كان والو يعني. كان حتى كاين استجابة؟ كاين استجابة من هذيك. نروحوا للدرك الامير، كنا نروحوا في الطاهر، نروحوا للطاهر يقول لك روحوا في جيجل، نروحوا نقولوا لك في جيجل كل ما جبناش عندنا هنا، هما يديو يجيبوا في ناس مسخروا بينا. الحين رانا في حد اليوم ما كان والو. دوك فين قتلوهم وفي الاخر ما بيناش ملي هزوه يعني، لحد اليوم ما كان. تسمى هما النهار هذاك داو لبوحمدون؟ ايه، هذاك النهار ما باينش هزوه دي بوحمدون، وحد اليوم داوه بوحمدون ولا الطاهر ما باينش، parce que ما راناش تبعناهم وين راحوا وكل حاجه. او خدات 13 سنه.